السلام عليكم. أنا إبراهيم أبو العينين وأنت بتتفرج على كورس تعلم الجي اس من البداية للاحتراف على قناة جي اس زون. هنتعرف في الدرس دوت على واحد من أهم المواضيع في الجي اس وهو مساقط الخرائط. طبعا زي ما احنا عارفين إن الأرض كروية الشكل، فبالتالي أنسب طريقة لرسم معالم سطح الأرض إن أنا أرسمها على سطح كروي شبهها زي اللي في الصورة كده. في مشكلة عندي، وهي إن النموذج الكروي للخرائط ده مش عملي في استخدامه. هنا ظهرت الحاجة إلى رسم الخرائط عن طريق نقل معالم سطح الأرض على لوحة مستوية، وده بالظبط اللي بنسميه طرق إسقاط الخرائط أو مساقط الخرائط. طيب في عندي 3 عناصر أساسيين بعمل حسابهم وأنا بختار المسقط المناسب للخريطة بتاعتي، وهما المسافة والمساحة والاتجاه. في الحقيقة إن المسافات على سطح الأرض عندي هي مسافات قوسية. ليه؟ لأن سطح الأرض أصلا هو جزء من كرة، فالمسافة القوسية ديت لما باجي أرسمها على الخريطة المستوية بتظهر في هيئة خطوط مستقيمة. وعلشان أخلي المسافة المستقيمة عندي في الورقة نفس المسافة القوسية في الحقيقة لازم أعدل في المساحة والاتجاه، وعلشان كده مستحيل إن أنا أحتفظ بالعناصر التلاتة المسافة والمساحة والاتجاه الموجودين على سطح الأرض بشكل صحيح على الخريطة المستوية. فالمساقط عموما بتديني إمكانية إن أحتفظ بعنصر واحد أو اتنين من العناصر بشكل صحيح وتبوظ العنصر التالت. فلازم عند إسقاط الخرايط إن أنا أختار طريقة الإسقاط اللي تحقق الغرض من صناعة الخريطة. يعني مثلا لو بعمل خريطة للطرق لازم أختار المسقط اللي يحقق لي المسافات الصحيحة، ولو بعمل خريطة هستخدمها في الملاحة البحرية لازم الإسقاط عندي يحقق الاتجاهات الصحيحة. وبرضه لو بعمل خريطة لتوزيع الأقاليم الجغرافية لازم الإسقاط يحقق لي المساحات الصحيحة. فالهدف من الخريطة بيحدد الإسقاط بتاعي. ولو هرسم الخريطة ببرنامج من برامج الجي اس، فبرامج الجي اس فيها عدد كبير جدا من المساقط، أقدر أختار المسقط اللي يلبي احتياجات الخريطة عندي. وعلشان أعمل إسقاط للخرائط لازم أعرف حاجتين مهمين: شكل الأرض وأنظمة الإحداثيات الجغرافية. ليه؟ علشان أعرف أحدد موقع الظاهرة كويس وأنا بعمل لها إسقاط. يعني وأنا برسم على برنامج الجي اس لازم أعرف أختار المسقط ونظام الأحداثيات المناسب علشان أضمن إن الحاجة اللي رسمتها في مكانها الصح زي اللي موجود عليه في الحقيقة بالظبط. أكدت الرحلات الفضائية وصور الأقمار الصناعية للأرض إن الشكل الكروي للأرض غير تام الاستدارة، وإن أقرب شكل هندسي يمثل الأرض هو القطع الناقص. فعلميا نتيجة دوران الأرض اتولدت قوة طرد مركزية خلت سطح الأرض مفلطح من عند القطبين ومنبعج من عند خط الاستواء. وفي الحقيقة نتيجة قوة الجاذبية وكتلة الأرض والمناطق المرتفعة والمنخفضة أصبح شكل الأرض الحقيقي هو الجيود. والصورة اللي قدامنا بتوضح شكل سطح القطع الناقص وشكل سطح الجيود والفرق ما بينهم. وعلشان كده حاولوا العلماء يعملوا نموذج رياضي لقطع ناقص يتوافق مع سطح الجيود. جه عالم اسمه كلارك سنة 1866 وعمل نموذج لقطع ناقص يسمى نموذج كلارك، وجت من بعده هيئة المساحة الجيوديسية العالمية سنة 1984 وعملت نموذج لقطع ناقص يسمى WGS 84. وفي بعض الدول عملت نموذج خاص بها زي الاتحاد الأوروبي وأستراليا واليابان والهند وتايوان. طيب الخلاصة إن في حالتين من حالات إسقاط الخرائط عندي. الحالة الأولى إن أنا بعتبر الأرض كرة كاملة الاستدارة، ودي بستخدمها لما أجي أرسم خرايط صغيرة المقياس اللي هي مقياس رسمها أصغر من 1 ل5 مليون. الحالة التانية إن أنا بعتبر الأرض قطع ناقص، ودي بستخدم معاها نظام المساحة الجيوديسي العالمي اللي هو WGS 84. نيجي لأهم تاني نقطة بعد معرفة شكل سطح الأرض، وهي نظام الإحداثيات على سطح الأرض. تم تقسيم الأرض باعتبارها كرة كاملة الاستدارة إلى شبكة من الخطوط الشمالية الجنوبية اللي بتصل بين القطب الشمالي والقطب الجنوبي، وسميت بخطوط الزوال أو خطوط الطول زي الصورة الأولى اللي قدامنا. دوائر شرقية غربية موازية لخط الاستواء سميت بالمتوازيات أو بدوائر العرض زي الصورة التانية اللي قدامنا. طب إيه هو تعريف خطوط الزوال؟ بيقول لي هي أنصاف دوائر بتصل بين نقطة القطب الشمالي ونقطة القطب الجنوبي، وكل خط زوال بيمثل نص محيط دايرة عظمى بتسمى بخط الطول. طب اتقسمت ازاي خطوط الطول؟
تم تقسيم خطوط الطول إلى 360 خط طول. طب إيه هو خط الطول الرئيسي اللي بيبدأ من عنده الترقيم؟ اعتبروه خط جرينتش اللي بيمر بمرصد جرينتش في لندن، وادوله رقم 0، بحيث إن من بعده بيبدأ الترقيم إلى 180 في الشرق و180 في الغرب، فيصبح مجموع خطوط الطول عندي هي 360 خط طول. بالنسبة للمتوازيات أو دوائر العرض، تم تقسيم دوائر العرض إلى 180 دايرة عرض. بيبتدي الترقيم منين؟ بيبتدي الترقيم من دائرة الاستواء اللي هي رقمها 0 إلى 90 درجة عرض شمال دائرة الاستواء و90 درجة عرض جنوب دائرة الاستواء، بحيث إن دوائر العرض بتقسم لي خط جرينتش ل 180 قسم متساوي. النتيجة لكده إن أي مكان على سطح الأرض لازم يمر بخط طول ودايرة عرض. ونتيجة لكده أصبح من السهل تحديد موقع أي نقطة على سطح الأرض، وكذلك حساب المسافات والمساحات على سطح الأرض. فشبكة الإحداثيات هي الأساس اللي بيعتمد عليه في إسقاط معالم سطح الأرض على الخريطة المستوية. مساقط الخرائط. إيه هو تعريف الإسقاط؟ الإسقاط هو إن أنا أنقل شبكة الإحداثيات اللي هي خطوط الطول ودوائر العرض من السطح الكروي بتاع الأرض للوحة مستوية. طيب المعادلة هنا إيه؟ معادلة إن أنا أنقل من سطح ثلاثي الأبعاد لسطح ثنائي الأبعاد من غير ما يحصل تشوه عندي. طيب هضرب لكم مثال عشان نفهم فكرة التشوهات اللي بتحصل من إسقاط الخرايط. دلوقتي أنا لو واقف في أوضة مظلمة تماما ووجهت عليا كشاف نور، هل الظل بتاعي على الحيطة هيكون نفس حقيقة جسمي؟ أكيد لأ. فهلاقي إن كل ما أقرب من الظل الشكل بتاعي بيصغر، وكل ما أبعد عن الظل الشكل بتاع الظل بتاعي بيطول. طب التشوه ده بيحصل ليه؟ علشان أنا جسم ثلاثي الأبعاد حصل له إسقاط على سطح ثنائي الأبعاد اللي هو الحيطة. وعلشان التشوهات اللي بتحصل نتيجة الإسقاط، فمستحيل إن أنا أرسم خريطة عندي على ورقة 2D وتطلع عندي المسافات صحيحة والمساحات صحيحة والاتجاهات صحيحة، إلا لو أنا رسمت الخريطة على سطح كروي زي سطح الكرة الحقيقي. ومن هنا جت فكرة تنوع المساقط. ففي مساقط عندي بتحقق لي المساحة الصحيحة، وفي مساقط عندي بتحقق لي الاتجاه الصحيح، وفي مساقط أيضا بتحقق المسافات الصحيحة. عندي كمان مساقط معدلة حسابيا تقدر إن هي تحقق لي شرطين من الشروط التلاتة، سواء مسافة ومساحة أو مسافة واتجاه وهكذا. طيب تم تقسيم المساقط حسب اللوحة اللي هعمل عليها إسقاط للخريطة عندي إلى 3 فئات. طيب لو جينا للشكل اللي على الشمال دوت، لو أنا عندي الكرة الأرضية بهذا الشكل وجيت عند نقطة القطب الشمالي وحطيت لوحة الإسقاط عندي المستوية اللي هي 2D، في الحالة ديت هتكون لوحة الإسقاط لمس سطح الكرة الأرضية عندي في نقطة معينة. النقطة دي هي النقطة الوحيدة الصحيحة في السطح كله المستوي اللي ما فيهاش تشوه، فبالتالي كل ما أبعد عن النقطة ديت التشوه بيزيد معايا، وكل ما أقرب للنقطة ديت التشوه بيقل. المسقط في الحالة ديت بيسمى المسقط المستوي لأني استخدمت سطح مستوي في الإسقاط، أو المسقط الاتجاهي ليه؟ علشان غالبا بيحقق الاتجاهات الصحيحة. طيب لو كان السطح اللي هعمل عليه 2D دوت على شكل مخروط أو قرطاس، وجيت لبست المخروط دوت للكرة الأرضية، بحيث إن راس المخروط عندي تكون في اتجاه القطب الشمالي زي اللي في الصورة عندنا كده. في الحالة ديت هشوف الإحداثيات عندي على الورقة بالشكل ده كده اللي قدامنا، وفي الحالة ديت هيكون سطح الورقة المخروطي دوت لامس الكرة الأرضية عندي في دايرة معينة. طيب الدايرة ديت ينفع تكون دايرة الاستواء؟ لأ. ليه؟ لأن احنا زي ما عارفين إن دايرة الاستواء هي أكبر دوائر العرض، فمعنى إن القرطاس دوت أو المخروط يلمس دايرة الاستواء يبقى هيتحول لشكل اسطواني، فالشكل المخروطي في الإسقاط بيطلق عليه المساقط المخروطية. طب لو كان عندي سطح الإسقاط أو الورقة على شكل اسطوانة، يبقى في الحالة ديت هتمس دايرة الاستواء، وهشوف الإحداثيات عندي بالشكل اللي قدامنا دوت، عبارة عن شبكة الخطوط فيها مستقيمة، وفي الحالة ديت بتسمى بالمساقط الاسطوانية. طيب بيبقى في تصنيف تاني للمساقط بيبقى على حسب اسم العالم اللي عملها، زي مسقط موركيتور اللي بيحقق لي خاصية التشابه ولوحة الإسقاط بتاعته بتكون اسطوانية، وزي مسقط بون اللي بيحقق خاصية تساوي المساحات ولوحة إسقاطه مخروطية. في الحقيقة إن المساقط كتير جدا، ولكن اللي يهمنا منهم هو مسقط العالم موركيتور. عندي هنا نوعين من مسقط موركيتور،
مسقط ماركيتور الاستوائي، وده من أفضل المساقط المستخدمة في خرائط الملاحة، وبيعتمد الشكل الاسطواني في الإسقاط بتاعه زي الصورة الأولى كده. والمسقط ده بيحقق الاتجاه الصحيح، وبتعتمد فكرة المسقط على رسم اسطوانة بتمس الأرض عند دايرة الاستواء زي الصورة اللي قدامنا كده، فبتنتج لي خطوط طول مستقيمة بتقطعها دوائر عرض مستقيمة. النموذج التاني هو مسقط موركيترو المستعرض، ده النموذج المتطور من مسقط موركيترو الاستوائي زي اللي في الصورة التانية كده. طيب فكرته قايمة على ايه؟ بدل ما كانت الاسطوانة طولية بتمس خط الاستواء زي في مسقط موركيترو الاستوائي، بقت الاسطوانة بالعرض وبتمس أحد خطوط الطول. وفي الحالة ديت المكان اللي ما بيبقاش فيه تشوهات أو الخالي من التشوهات هو نقطة تماس الاسطوانة مع خط الطول ده. يبقى التشوه عندي بيقل كل ما أقرب لخط الطول دوت، وبيزيد كل ما أبعد عنه، لحد ما أوصل لخط الطول اللي بعديه ألاقي اسطوانة إسقاط تانية. كده تظهر عندي مجموعة من المساقط المتجاورة بيكون فيها التشويه أقل ما يمكن، بتظهر فيها شكل الإحداثيات، وبتكون الخريطة زي الشكل التاني اللي عندنا كده. المسقط ده من أهم المساقط اللي بتستخدم في إنشاء الخرائط الطبوغرافية وتصميم نظم الإحداثيات الجغرافية. طيب خلاصة الموضوع إن أنا علشان أنقل ظاهرات سطح الأرض من المجسم الكروي اللي هو 3D لسطح مستوي 2D، لازم يحصل عندي تشوه، يا إما تشوه في المساحة، يا إما تشوه في المسافة، يا إما تشوه في الاتجاه. والحالة الوحيدة اللي ما يظهرش فيها تشوه عندي إن أنا أرسم ظاهرات سطح الأرض على مجسم كروي شبهها. عشان كده كان لازم أستخدم المساقط، ففي مساقط بتحقق لي الاتجاه الصحيح، وفي مساقط بتحقق لي المساحة الصحيحة، وفي مساقط بتحقق لي المسافة الصحيحة، وأقدر أختار ما بينهم على حسب الغرض اللي هتترسم للخريطة. طب هل إن أنا لازم أستخدم المساقط مع أي خريطة هرسمها؟ في الحقيقة لأ. كانت الخريطة اللي أنا برسمها مقياس رسمها صغير، يعني بتغطي مساحة كبيرة من الأرض بحيث إن يظهر فيها انحناء سطح الأرض، هنا في الحالة ديت لازم أستخدم الإسقاط. لكن لو برسم خريطة لمنطقة صغيرة وليكن حي في مدينة، هنا مش لازم أستخدم الإسقاط، لأن المساحة اللي بتغطيها الخريطة صغيرة جدا ما بيظهرش فيها انحناء سطح الأرض، فبالتالي نسبة التشوه فيها بتكون ضئيلة جدا أو تكاد تكون معدومة. خرايط كبيرة المقياس اللي بتغطي مساحة صغيرة من الأرض بستخدم معاها علم المساحة المستوية، أما الخرايط صغيرة المقياس اللي بتغطي مساحة كبيرة من الأرض وبيظهر فيها انحناء سطح الأرض بستخدم معاها علم المساحة الجيوديسية. طب المساقط عندي بتاخد الاسم بتاعها منين؟ بتاخد الاسم بتاعها من شكل الورقة الهندسية اللي بتترسم عليها، فبتكون مساقط مستوية ومعنى كده إن أنا بستخدم معاها ورقة مستوية، ومساقط مخروطية ومعنى كده إن شكل الورقة اللي بيتم الإسقاط عليها على شكل مخروط، أو مساقط اسطوانية وبتكون الورقة على شكل اسطوانة، يا إما بتتسمى على اسم العالم اللي عملها زي مسقط موركيتور، وزي مسقط بون، وزي مسقط سينسون. الحقيقة إن المساقط كتير جدا، ولكن اللي يهمني منهم هو مسقط العالم موركيتور. موركيتور ليه نموذجين من المساقط، مسقط موركيتور الاستوائي ومسقط موركيتور المستعرض. مسقط موركيتور الاستوائي بيستخدم في الخرائط الملاحية، ومسقط موركيتور المستعرض بيستخدم في الخرائط الطبوغرافية ونظم الإحداثيات الجغرافية. اتنين عبارة عن مساقط اسطوانية. موركيتور الاستوائي الاسطوانة بتمس الأرض عند دايرة الاستواء، أما في موركيتور المستعرض فالاسطوانة بتبقى بالعرض وبتمس الأرض عند أي خط طول، فبيبقى عندي اسطوانة لكل خط طول، وبيتجمعوا مع بعض وبيتحدوا بيكونوا لي مجموعة من المساقط المتداخلة. موركيتور المستعرض بيحقق لي أقل نسبة للتشوه عندي. بس وبكده نكون وصلنا لنهاية درسنا. لو حد عنده أي استفسار يسيبولي في الكومنتس وهرد عليه. أشوفكم في الدرس اللي جاي.